لا تشتري المزيد من المضادات الحيوية، سأساعدك في صنع واحدة. تعامل معه كمضاد حيوي حقيقي ب3 مكونات فقط. لهذا العلاج سنحتاج إلى بصلتين صغيرتين سنقطعهما إلى قطع صغيرة. يمكن أن يساعد البصل في تهدئة أعراض السعال عن طريق تخفيف احتقان الأنف والسعال الجاف والالتهاب. سنحتاج أيضا إلى 4 فصوص من الثوم التي سنقطعها إلى قطع صغيرة. ضعي البصل والثوم في وعاء زجاجي ذو غطاء. ابقى حتى النهاية لتعرف كيفية تناول هذا الشراب الطبيعي. ثم أضف حوالي 5 ملاعق كبيرة من العسل، واخلطها جيدا لدمج هذه المكونات 16. يغطى ويترك لينقع طوال الليل في مكان بارد ومظلم. في اليوم التالي قم بتصفيته جيدا ويصبح علاجنا جاهزا للاستهلاك. ويمكن تناول ملعقة صغيرة للأطفال وملعقة كبيرة للبالغين صباحا ومساء. مدة الصلاحية أسبوع واحد.